بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما تم تشغيل الماكينة بشكل سليم ننتقل إلى النقطة الأخرى اللي هي تركيب العدد والتعريف بها. تركيب العدد والتعريف بها. الآن بنحاول نفك العدد الموجودة، ثم بعد ذلك نعيد مرة ثانية تركيب العدة ونعرف بالعدة. التعريف بالعدة هو عبارة عن معلومتين للماكينة، نعطي الماكينة معلومتين. المعلومة الأولى ما هي هذه العدة، ما اسم العدة؟ هل هي مثلا فيس تول ولا اندميل ولا تاب ذكر قلووض ولا دريل ولا أي عدة؟ المعلومة الثانية في أي برج مثبتة هذه العدة، في أي برج مثبتة هذه العدة. هذا هو معنى التعريف بالعدة. الآن بنفك العدة ثم نعيد مرة ثانية نركبها ونعرف الماكينة بها، يعني نعرف الماكينة ما هي هذه العدة، ونعرف الماكينة أيضا في أي برج ثبتت هذه العدة. فطبعا لابد إذا أردنا نفك العدة أن تكون الباب مغلق، من باب من باب السلامه، السيفتي للنفس المشغل او العامل الماكينه. طبعا الان لو وضعنا مفتاح مفتاح تبديل عده بهذا الشكل، تجد ان المفتاح لا يعمل لان على وضع وضع الاوتوماتي، واضح. فانتقل على وضع الوضع اليدوي واضغط هنا. لاحظ الان الذراع، وركب لي الان الفيس تول، ركب لي الفيس تول في سبندل في عمود الدوران. فافتح الان هنا وافك العده، امسكها مسكه خطافيه بهذا الشكل حتى ما تجرحني العده لو صار كذا، واضغط على مفتاح يفك العده هنا. هذا المفتاح. طبعا تلاحظ ان التركيب وفك العده يتم عن طريق النيوماتي بالهواء المضغوط، بالهواء المضغوط. ولو اردت اركب العده الان مره اخرى، لو اردت اركب العده مره اخرى، ما يكفي فقط اني اجي واثبت العده في عمود الدوران، لا، لابد اني اثبتها وايضا اعرف بها، ادخل على ذاكره العده واعرف بها. المهم الآن لو أردت أن يثبت العدة مرة أخرى على عمود الدوران، هنا في شرمة. الشرمة هذه تشير إلى ماذا؟ إلى أن ذراع التبديل هذا يضرب من وين؟ من الخلف في هذه الشرمة، يثبت فيها. فلا بد أني أجعل هذه الشرمة وين؟ من الخلف، من جهة الخلف. ولا بد أن العدة تركب البنز هذا البنز يركب في مجرى البنز. إذا هناك في التركيب معلومتين مهمة. أولا مجرى البنز يكون مثبت على وين؟ في البنز هنا. والامر الاخر اللي هو الشرمه الموجوده هذه تكون جهه الخلف. فلما ثبت الان بشكل خطافي بهذا الشكل، امسك بهذا الشكل واجي واضغط على مفتاح التبديل هنا، ثبتت. لكن لو جيت الان فكيت وحاولت اركب اخلي الشرمه من الامام، شو لاحظ الان؟ لاحظ العدة ما ركبت بشكل سليم. هذا خطر، طبعا هذا خطر، ممكن العدة تفك معنا أثناء العمل. فإذا معناته أفك العدة بهذا الشكل وأجعل الشرمة في الخلف وأجعل مجرى البنز على البنز بهذا الشكل وأعيد وأثبت بهذا الشكل. بعد ما ركبت العدة الآن أذهب إلى ذاكرة العدة. ألاحظ عندي 3 مفاتيح مهمة جدا. مفتاح الماشين اللي تكون على وضع ماشين اللي هو هذا الوضع، هذا مفتاح ماشين. المفتاح الثاني مفتاح البروجرام اللي هو برامج، هذه برامجنا. المفتاح الثالث اللي هو مفتاح الأوفست اللي هو العدد أو ذاكرة العدة. أنا الآن أريد مفتاح الأوفست اللي هو ذاكرة العدة. إذا هذه المفاتيح الثلاثة دائما نتعامل معها، مفتاح الماشين، مفتاح البروجرام، ومفتاح الأوفست اللي هو ذاكرة العدة. فلما تجي على ذاكرة العدة ستجد أن العدة اللي هي الفيس تول ما هي موجودة هنا لأن فكيناها. فكان لما فكيتها من الماكينة وركبتها مرة ثانية، الماكينة ما تعرف وش ركبت، هي تعرف ان في عدة ركبت فعلا، بس وش العدة اللي ركبت ما تعرفها الماكينة. فالآن دوري اني اعرف الماكينة بهذه العدة اللي انا ركبتها على الماكينة. فستجد ان عندك هنا حامل العدد عبارة عن 20 حامل. لو جينا الآن من خلف الماكينة من جنب الماكينة وشفنا سنلاحظ ان ان عندنا 20 حامل للعدد، 20 حامل للعدد. ما زاد عن هذه العدد الماكينة كيف تتعامل معه؟ تضعه في تحت الحامل، نسميه جوازا اللي هو مستودع العدد في الذاكرة. هنا طبعا ما في شيء، هنا بس مجرد 20 عدة فقط. أما في الذاكرة ممكن أحمل 20 عدة في هذه الحوامل، وما زاد يوضع في أسفل، سميناه مستودع العدد. نشوف الآن على الشاشة مرة أخرى، نشوف على الشاشة اللي هي هذه الآن عندنا اللي هي الحوامل 1 2 3 4 5 إلى 20، وهنا تحتها سميناها مستودع العدد. تلاحظ الفيس تول لما فكيناها نزلت إلى وين؟ نزلت إلى مستودع العدد.
فلما نزلت لمستوى العدد الان ركبنا عده جديده، الماكينه ما تدري وش العده المركبه. طبعا هنا هي اللي هو ايش؟ اللي هو سبندل عمود الدوران. وبعد ذلك عندنا اللي هو ايش؟ اللي هو العدد حامل عدد 1 2 3 الى 20. نجي الان نعرف العده، كيف نعرف العده؟ هذا الفيس تول، العده ركبناها الفيسنج تول، فنضغط عليها ونضغط اللود ونحملها على الحامل رقم 1 مثلا، ونضغط ايش؟ اوكي. بعد ذلك تلاحظ هنا في مؤشر اخضر، هذا المؤشر الاخضر يشير الى ان العده، الى ان الحامل رقم 1 يقابل عمود ايش؟ الدوران. الحامل رقم 1 يقابل عمود ايش؟ عمود الدوران. هنا تلاحظ ان الحامل رقم 1 يقابل ماذا؟ يقابل عمود الدوران، يقابل عمود الدوران، ولذلك تجد المؤشر الاخضر موجود وين؟ فيه على الحامل رقم 1، يعني هنا جاهز للتركيب، جاهز للتركيب. وهذا هو الافضل، انك لما تعرف العده يكون المؤشر الاخضر موجود على نفس ايش؟ العده اللي حملتها، عشان لما تفك تركب مباشره على العده اللي تبغاها. فنرجع مره ثانيه هنا ونجد ان بعد ما حملنا العده الان الفيسنج تول على نفس الحامل هذا، نجي الان هنا ونعرف فتعريف، نكمل التعريف. كيف نكمل التعريف؟ نرجع على ماشين، ثم بعد ذلك نضغط على TSM اللي هي الاوامر الرئيسيه، T اللي هي تول، واس سبيد، وام اللي هي موتور. نضغط على الاوامر الرئيسيه. لما تضغط على الاوامر الرئيسيه هذه عمليه التعريف بالعده، التعريف بالعده. العمليه الاولى عرفنا بايش؟ عرفنا بايش؟ برقم البرج اللي نريد نثبت العده عليه. العمليه الثانيه هذه نعرف باسم العده، نعرف باسم العده. العمليه الاولى سويناها هي التعريف بماذا؟ التعريف برقم البرج او تحديد رقم البرج. هذه العمليه تعريف باسم العده. كيف نعرف باسم العده؟ هنا الاكشوال الفعلي، المفروض اسم العده يكون هنا. فانا الان اضع المؤشر هنا واضغط سيلكت تول واذهب للعده اللي اخترتها هنا، اللي وضعتها على الحامل 1 وعرفت الماكينه هنا على الحامل 1، ثم اضغط على ان مانوال، وبعد ذلك اضغط على ستارت. لاحظ العده الفيسنج تول جت وين؟ جت في الاكشوال الفعلي. اذا الان الماكينه تعرفت عن ان العده اللي هي الفيس تول ستنتقل من ايش؟ ستنقل من اللي هو عمود الدوران سبندل الى وين؟ الى الحامل رقم 1، واسم العده اللي هو شو؟ فيسنج تول. هذه عمليه ماذا؟ هذه العمليه اللي هي تركيب العده والتعريف بها.